الباب وراه. حنا الباب معاقين علينا السيد الوزير. ها؟ درك نديرو ان شاء الله. d'accord. درك نديرو ان شاء الله. درك او vous brisez pas الوسمو. لا لا vous brisez pas الوسمو. لا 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 ما يطرحش. Vous brisez pas الوسمو. لا vous brisez pas الاخر. استنى ترتاحي ان شاء الله. وراني واجد. لا لا ما تحلوش الباب. انا سيدي راني مريضه على هنايا وعندي ان شاء الله ربي يجيب لك الشفاء. انا معليش راني مليحة الحمد لله راهم قايمين بينا. حوس على هذا الولد حقه ما قدرتش نداويه. انا نسكن في تسانه المرجه، انا ولدي معوق وين ما نطبطب وين ما نطبطب يغلقوا عليا البيبان. انا راجلي مريض بالقلب يخلص 3 ملايين وكاريه ب 13 100. سيدي الوزير ديروا لي حقي لولدي لولدي لولدي. انا مانيش انا ما استني دركا ان شاء الله ترتاحي وانا نتصل بالجزائر، نتصل بالجزائر ونلقاو لك الحل تاعك. d'abord تيا استناي قبل كلش لازم تيا ترتاحي. قول لهم شكرا لهذويا وخذوا رايهم. هايا شكرا شكرا كي عادوا قايمين بكم برك صح.